بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بيكم يا شباب. النهاردة إن شاء الله هنتكلم في فيديو جديد. في حاجات كتيرة الصراحة بتستفزني في الهواية. من أكتر الحاجات دي اللي أي حد مثلا مبتدئ يبقى لسه داخل الهواية كده ويسأل يا جماعة إيه رأيكم؟ أشتري عصافير ولا لأ؟ والناس كلها تقول له لأ. لأ إيه يا عم أنت يا حبيبي؟ أنت كنت هاوي الأول، والمفروض إن أنت بتحب الطير ده قبل أي حاجة، والطير ده مصدر سعادة للهواة كلهم من قبل أصلا ما يكون ليه يعني بعد مادي أو تجاري أو الكلام ده كله. والحقيقه اللي الناس كتيره جدا بتخبيها فعلا ان هم بيستفيدوا فعلا ماديا من الطير. يعني هتلاقي ما شاء الله طول النهار بيعرض عصافير ب 2000 وب 3 ومش عارف ايه، ويجي واحد يقول له ايه رايك مش عارف اجيب عصافير ولا لا؟ يقول له لا. طب لا ليه؟ يعني هو اصلا الرزق بتاع ربنا في الاخر. فانا النهارده يعني حبيت ان احنا نعمل دراسه جدوى كامله، يعني شامله الحاجات التكاليف الثابته والحاجات والتغذيه والكلام ده كله، واجمالي الربح واجمالي التكلفه، بحيث ان احنا نحط نفسنا قدام امر الواقع ونشوف فعلا هل المشروع ده بيكسب ولا بيخسر زي ما الناس التانية بتقول. تمام. فبكل بساطه كده ان شاء الله، والله انا فعلا يعني جاي علينا بزياده، اللي هو لا اعتبر نفسك خسرت، لا اعتبر ده مات، لا اعتبر مش عارف ايه ما فرخش، عشان في الاخر اوصل لك ان برضه لو حسبتها على اقل الاحتمالات فانت بفضل الله برضه كسبان. تمام. ماشي. انا كنت كل حاجه كاتبها بالورقه والقلم هنا عشان ما انساش اي حاجه، وعشان تطلع باذن الله يعني الدراسه مظبوطه، وباذن الله اللي يشتغل بيها باذن الله يعني ياخد اللي انا كاتبه بالظبط باذن الله. ربنا طبعا الحاجات دي كلها بتاعت ربنا ورزق بيد ربنا، بس الواحد بدل بيجتهد وبياخد بالاسباب ربنا ما بيضيعش ايه، ان الله لا يضيع اجر من احسن عمل. تمام. احنا لما نيجي نحسب بقى اول حاجه التكاليف الثابته عندنا، هنشتغل على 10 اسس تركيبات ريمبو. ليه هنشتغل على تركيبات ريمبو؟ لان انت ممكن الحاجه الوحيده اللي انت ممكن تشتري مثلا منها تركيبات ويرمي لك فعلا طائر اغلى بكتير من الاهالي هو الريمبو. باسهل الحاجات اللي انت ممكن تشتري منها مثلا قص ب 200 جنيه يرمي لك فرد مثلا في وسط الانتاج بتاعه او فردين، الواحد منهم ب 250 300 جنيه، فانت كده جبت حق القص اصلا مرتين ثلاثه. تمام. فاحنا هنعمل الدراسه بتاعتنا على 10 تجواز تركيبات ريمبو، يكون دمهم كويس محترم من عند هاوي محترم، يكونوا كلهم شبابات لسه ما اشتغلوش. تمام. يعني اول شغلهم كلهم 5 6 شهور. ماشي. اول حاجه عندنا بقى هنشتغل على ايه؟ هنجيب عيون تربيه. اول حاجه هنجيب عيون تربيه 10 عيون لل10 اسوس. العين الواحده ب 50 جنيه. تمام. فال10 عيون دول هيقطعوا حوالي 500 جنيه. تمام. ماشي. وهنجيب مطار كبير لل للزغاليل اللي طالعه عشان نحطها فيها. المطار مش هيكون كبير قوي، يعني ان هم في الاخر هيبقوا مثلا حوالي 40 زغلول ولا حاجه، فمش محتاجين مطار يعني متر في متر ولا الكلام ده. هنجيب مطار حجمه محترم، هيقطع مثلا في حدود 100 جنيه 150 جنيه في السكه دي. تمام. فاحنا كده اجمالي العيون نفسها بتاعتنا حوالي كام؟ حوالي 650 جنيه. هنجيب بقى اكلات ومسائي ووقفات والكلام ده كله بحوالي 100 جنيه. لكل قص مثلا 10 جنيه. هتجيب مثلا الاكاله ب 2 3 جنيه، والمسقه ب 2 3 جنيه، الوقفه مش عارف بكام، والمساكه السيبيا هتلاقي صفت في الاخر كلها ايه، كل قص خد له ب 10 جنيه حاجات. يبقى هم كام اجمالي؟ 100 جنيه. عندنا العشوش. العش دلوقتي محترم بيبقى خشب تمام، وبدرج كبريت ومتهوي وتمام التمام وواسع، عش انجليزي بيعمل له حوالي 20 جنيه في السوق النهارده جديد. تمام. فانت لو جبت 10 عشوش للسلكات اللي عندك، للعيون اللي انت جبتها، حوالي كام؟ حوالي 200 جنيه كمان. طبعا احنا لما نشتغل في سلكات يعني يفضل ان احنا نشتغل في سلكات ايه؟ واقفه، مش سلكات ميجوز اللي هو فيها جزئين قصاد بعض، عشان ما ينشوشوش على بعض. ممكن تلاقي انت من هنا لفت على ذكر تاني. بس يعني الحاجات دي بقى خليها في الحلقات بتاعه التربيه والكلام ده. احنا النهارده بنركز في ايه؟ في التكاليف. تمام. فاحنا كده يعتبر اجمالي التكلفه بتاعت الحاجات الثابته بتاعتنا كده. جبنا العيون، جبنا الاكلات والمسائي والوقفات ومسكات السيبيا والعشوش الكلام ده كله. قطع معانا كام؟ قطع معانا 950 جنيه. واحسب ورايا 650 عيون 100 يبقى كام؟ 100 اكلات ومسائي والكلام ده يبقى 650 و100 كام؟ 750. وعندك 200 جنيه عشوش يبقى كام كده؟ الله ينور عليك، 950 جنيه. تكلفه شراء الطيور
الجزء اللي هو التركيبات اللي هو مثلا ذكر فول بادي نتايه، واحده جولدن واحد مش جولدن مش عارف ايه الكلام ده كله، القص ممكن يعمل له 200 جنيه. 200 جنيه يكون محترم، انت هتاخد 10 قصوص برضه فهيظبط لك سعرهم، هيبقوا مثلا كام؟ هيبقوا ب 2000 جنيه. تمام؟ يبقى سعر الطيور 2000 جنيه. تكلفه التغذيه، قول الجزء هياكل مثلا كيلو مثلا في الشهر، يبقى و50 جنيه طري للطيور كلها، يبقى ايه؟ يبقى 250 جنيه اكل في الشهر. تكلفه العنايه البيطريه دي هنحطها تحت الايه؟ يعني لو فرد تعب لا قدر الله، حاجه حصلت، الكلام ده كله، نبدا ان ايه؟ نبدا نوديه مثلا عند حد من دكاترتنا اللي احنا عارفينهم بيتعاملوا معانا في طيور الزينه، ويشوفوا محتاج علاج ايه وهنجيبه. طبعا العلاج بتاع الطيور بيبقى رخيص، يعني مش كله بيبقى غالي، في حاجات محليه بتبقى محترمه وبتجيب نتيجه ممتازه. هنحط 100 جنيه يعني على جنب كده لو لا قدر الله حاجه تعب. تمام؟ حلو قوي. كده اجمالي التكلفه كام؟ 900 بتوع 950 بتوع الايه؟ التكلفه الثابته بتاعت العيون والاكلات والعشوش والمسائل والكلام ده. وعندنا 2000 جنيه طيور، وعندنا 350 جنيه بتوع الاكل والطري والعنايه البيطريه. يبقى كده كام كله؟ كده 3300 جنيه بالظبط. يبقى 3300 جنيه انت كده دفعت في المشروع كله 3300 جنيه. تمام؟ هنقول يا عم ان كل جوز انتج 4 فروخ بس. في اجواز ما شاء الله بتنتج بالست والسبع فروخ، انا هعتبر ان كل جوز هينتج 4 بس. قول يا عم لو جوز ما اشتغلش منهم يبقى ده شال ده، يبقى ايه؟ يبقى هننتج 4 فروخ من كل زوج. 4 في 10 ب40 فرخ. جميل؟ جميل. لو قلنا ان كل عش طلع فيه فردة واحدة ريمبو، لو انت اصلا جايبهم من عند حد محترم وواثق فيه، فان شاء الله هيطلع اكتر من كده. تمام؟ ومتركبين صح، اهم حاجة، ورصتهم مظبوطة. فانت لو خدت من كل عش طائر واحد بس ريمبو، يبقى انت كده عندك 10 قصوص، 10 فروده ريمبو، 30 فرد تركيبات. هتطلع فرد التركيبات ب 75 جنيه، وفرد الريمبو هتطلعه ب 250 جنيه. يبقى كده انت عندك بعت الطير قد ايه؟ بعت التركيبات 30 في ال 75 ب 2250 جنيه تركيبات، و10 طيور ريمبو بعت الواحد منهم مثلا ب 250 جنيه يا عم. يبقى كده كام؟ 2500 جنيه. كده انت بايع طيور باجمالي 4750 جنيه. جميل؟ جميل. 4750 جنيه في اول دوره. لو انت طرحت بقى اللي انت بعته، يعني ال 4000 دول من الحساب التكلفه اللي انت دفعته، هتلاقي نفسك كسبان حوالي 1450 جنيه، يعني 1500 جنيه. يعني كده انت غطيت تكاليفك ودخل جيبك 1500 جنيه. تمام؟ من اول دوره. حلو. هتبدا تشغل العصافير دي مره ورا التانيه، ان شاء الله هيجيبوا حقهم. طبعا خلاص لما جابوا حقهم، يعني هم اوريدي خلاص من اول دوره جابوا حقهم. الدورات اللي بعد كده تاخد منهم عش التاني التالت، وتبدا بقى تخرج من الاسس اللي عندك الحاجات اللي كان فيها مشاكل. القص ده مثلا ما كانش بياكل حلو، القص ده كان بيملح احيانا، القص ده الدكر كان بيفوت بالطين مثلا مش متخصبين، القص ده فيه مشكله كده اي حاجه بقى عندك فيها مشكله مش مريحاك، القص مش مستريح مع بعضه، هتبدا تخرج القص ده وتجيب حاجه من الحاجات اللي انت انتجتها، طيور بقى ريمبو محترمه ومتميزه تشتغل بيها مكان الاسس اللي انت طلعتها دي. في حاجه انت ضامنها ومطلعها عندك هيشتغل بيها، ولما يشتغل بحاجه ريمبو صريحه هيبقى انتاج الريمبو نسبه انتاج الريمبو في العشوش هتبقى اكبر طبعا من انت شغال في تركيبات. هتلاقي باذن الله الانتاج بتاعك بدا جودته تزيد، بدا طبعا الفلوس بتاعتك تزيد، مكسبك نفسه بقى يزيد. فانت هتلاقي نفسك بعد كده دورتين ثلاثه كمان هتبدا تقلب الريمبو اللي عندك ده وتشتغل بطفرات اعلى، سواء تشتغل بقى على ريمبو فول، هتشتغل على انجليزي، هتشتغل على حاجه اغلى. فانت واحده واحده كده كل كام دوره بتحوش، مثلا بتقسم فلوس الدوره دي 3 4، مثلا بتخرج جزء لله عشان ربنا يبارك لك في اللي عندك، بتاخد جزء تشيله للعصافير اصلا، وبتحسب التكلفه اللي هي المتغيره بتاعت الاكل والكلام ده برضو بتشيله من حق الاسس اللي انت بعتها عشان ما يدفعش حاجه من جيبك، وبتطلع لنفسك ربح. خلاص. فانت بعد ما تقسم التقسيمه دي هتلاقي في جزء بتاع الطيور متشال دوره ورا الثانيه. هتلاقي مثلا لو شلت اول مره 1000، ثاني مره 1000، ثالث مره 1000، هتقوم جايب لك قص مثلا ب 1000 ونص قصين مثلا، او جيب مثلا قص ب 3000 جنيه يكون محترم. تمام؟ فانت واحده واحده هتبقى تغير في الاسس اللي عندك دي، وتحط مكانها ايه؟ تحط بدلها طيور متميزه اكتر، فلوسها اعلى، وفي نفس الوقت انتاجها اكتر. هتلاقي نفسك بفضل الله بتكسب. اصل انت مش هتكسب ليه يعني؟
مش بتكسب ليه؟ يعني انت مثلا لو الطائر بيتعرض مثلا ب 500 600 جنيه، انت عرضته ب 400 جنيه وانت اصلا فرخه، انت خسرت ايه؟ ما خسرتش حاجه. انت ما خسرتش حاجه. يعني اقول لك يا عم، اقول لك ايوه سعر الطفره مات والناس ايوه خسرت ايه بقى؟ ما انت كده كده اصلا جايب حقه. يعني انت حتى لو مش عارف، لو انت مثلا شاري قص مثلا ب 30,000 جنيه، القص النهارده نزل بقى ب 10,000 جنيه، بدل ما بتجيب حق القص من اول عش، لا افرق 20 3 وهات حق القص برضه، مش هيبقى اسمك خسرت. تمام. احنا اللي بنقرر نستسلم ونقول ان احنا خسرنا. احنا ما بنخسرش. الفكره كلها ان انت تشتغل صح وتخلي عندك تصميم، ان انت بدل مثلا انت درست الحاجه اللي انت تخش فيها كويس، درست الطفره كويس، درست مثلا انا خلاص انا هشتغل في كذا، فخلاص انا عارف بقى المفروض يكون عندي وعي مثلا من سنين التجربه والحاجات دي، انا عارف الطفره دي مثلا قدامها سنتين وتقع، سنه وتقع. تمام. فخلاص انا عارف ان انا هلم فلوسي. حتى لو انا مثلا نزلت مثلا، لو انا جايب القص ب 30، بعت القص مثلا ب 10 ب 15، ماشي، هطلع طيور بزياده، بس في الاخر هغطي تكاليفي وهكسب برضو في الاخر. تمام. فانتوا ما خلوش حد يحبطكم خالص، اشتغلوا صح وخلي عندكم رؤيه بعيده المدى، ما تبصش تحت رجلك. بص على المجال اللي في الطيور اللي محتاج منافسه اكبر، اللي فيه درجات اكتر. ما اشتغلش في الطفره اللي هي فاهم انت، بتكوبي بيست ويتباع. الناس شغاله مطابع بتبيع الحاجه اللي بتاخدها، يعني بتاخد الحاجه تفرخها وتبيعها، وعايزه في الاخر تفضل تكسب، هي المكاسب لا، ما طبيعه الطفره هتقع. شوف التكساس كان فين وبقى فين، بص البلاك وينج كان فين وبقى فين، بص الانسر اسيد كان فين وبقى، بص الازلي كان فين وبقى. هي الدنيا كده، واي طفره هتطلع برضه هيحصل فيها نفس الكلام ده. تمام. فانت اشتغل صح، اشتغل على طفره ليها بعد، حاجه فيها فعلا تنافس، وحاجه فعلا محتاجه اجتهاد من الناس، بحيث انها عقبال ما ياخد الوقت بتاعها كويس، تكون انت على الاقل لميت فلوسك وانت مرتاح والدنيا ارتاحت معاك وكسبت منها كويس. تمام. وما تخليش حد يحبطك في الاول وفي الاخر، يعني ما تخليش اي حد يحبطك، وسيبها على الله. كده احنا خلصنا الفيديو بتاعنا. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. شوف انا كل مره بقول لكم انتوا برضو ما بتعملوش، برضو مش عارف ليه. يعني اشترك في القناه يا اخي، اشترك في القناه. ماشي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.